واحد مرة سألني قال لي ايش عاجبك؟ قال لي ايش عاجبك وتحب علي لهالحد؟ قلت له شماله قلبك محترق هالقد؟ قال انطيني شي بس بعلي موجود. قلت له هواي بس راح اختصر بالعد. علي قل هو الله احد، علي مثل الهوى وازيد، علي برية محمد ينزل ويصعد. قال انطيني شي بس بعلي موجود. قلت له هواي بس راح اختصر بالعد. علي قل هو الله احد، علي مثل الهوى وازيد، علي برية محمد ينزل ويصعد. جهنم حارة وهل من مزيد تصيح، لكن بس تسمع بطار علي تبرد. رجع قال لي شنو انجازاته وتقدره؟ قلت له راح اعد 10. اهم انجاز خلوا وجوهكم صفرة، ثاني انجاز جتكم بالنزع شمرة، ثالث صار عندكم. رجع قال لي شنو انجازاته وتقدره؟ قلت له راح اعد 10. اهم انجاز خلوا وجوهكم صفرة، ثاني انجاز عندكم خبرة بالطفرة، ثالث صار جتكم بالنزع شمرة، رابع لا علي ما صار رابع دوم، رابع لا علي ما صار رابع دوم اول، والدليل الضلع والعصرة، على رقاب العرب والقادة الذكرة، على حسين وحسن شايلهم بصدره، علي بالمعركة من حقه ما يندار، جا غير ابو فاضل قاعد بظهره. على رقاب العرب والقادة الذكرة، على حسين وحسن شايلهم بصدره، علي بالمعركة من حقه ما يندار، جا غير ابو فاضل قاعد بظهره. لهسه بوجه خالد طقته مغزره، لهسه وباب خيبر بأثر سطره، لهسه اسمع محمد من تضيق يصيح، صيحوا له ابو عمامه الزاهده الخضره. بس الاحلى من كل هاي الانجازات من تصفن بجنسية علي وتقرأ مكتوب بظهرها فاطمة الزهرة.